السلام عليكم معيطيباتي، لاباس عليكم؟ صحيحه؟ كلشي بخير؟ How are you؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافيه. هاد la vidéo هذا ماشي لاي وحده، هاد la vidéo للمعيطيبات دياولي، معيطيبات اللي عندي في القناة واللي غادي ينضموا للقناة، واللي كنقول لكم القناة قناتكم، الصالون صالونكم، مرحبا بكم. تخيلوا معايا انني باش بغيت ندير هاد la vidéo هذا ترددت وترددت وترددت. علاش؟ لانه هاد la vidéo غادي يكون فيه واحد اش نقولوا واحد الحصاد ديال 39 عام ديال العشرة ما بيني وبين راسي. ايوا حاولت اني نختزلها لكم فهاد la vidéo اللي غادي نهضر فقط مع اصحاب الشواهد الطبيه، مع النوابغ والنابغات في هاد الشيء ديال الكوزينة والجفاف والتسياق. فين وصلتوا في الجفاف ديالكم؟ اليوم غادي نهضر مع موالين سانيكروا وجافيل. اليوم غادي نهضر مع اللي تيضلوا يحكم ويضلوا يخملوا ويضلوا يهزوا في الزرابه ويضلوا يهزوا في الطبالي، وارا ماجر وارا ماجر ورا طيب ورا كول، وهذه هي الحياة ديالهم. فين غادي يا مساكن؟ اليوم غادي نخاطب هاد الناس اللي كيموتوا على جافيل واللي كيموتوا على الحكان واللي كيموتوا اختي على تماره. غادي نخاطبكم ونقول لكم شحال من مرض ركبتوا في راسكم. فين وصل الملف الطبي ديالكم؟ لان حاجة طبيعية، هاد الضغوطات اختي تؤدي الى الانفجار. المهم كما قلت لكم الرحلة ديال 39 سنة غادي نحطها لكم في هاد la vidéo اللي نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تبارطاجيوه مع الاهل والاحباب، لانه غادي تكون فيه شيء من الكوميديا وشيء من الضحك وشيء من التاثر من الحال اللي وصلنا ليه. ما غاديش نهضر كما قلت لكم في هاد la vidéo مع هادوك اللي عاطينها او اللي كيقولوا عاطين مسعوده للبروده، او اللي كيقولوا ضاربين الدريه بالكلام، او اللي كتكحز الطبلة وتجلس تقول لك اختي تنشرب كاسي على خاطري وحتى نفيق على خاطري وحتى ناكل على خاطري، عاد نوض اختي لهذاك الروينه اللي تبعاني، والا ما قديتش غادي ندير غير داكشي اللي قديت ونمشي نرتاح. ما غاديش نهضر مع هادو كيبانوا ليا مقدرين راسهم وعاطين القيمة لراسهم. غادي نهضر اختي مع الضيفه الاخرى. شكون اللي كاين عندنا في الضيفه الاخرى؟ هذيك اختي اللي مقفضه النهار وما طال، هذيك اختي اللي كتنوض على ابو نور، وكتنوض اختي اللي ضربها ضربه على الجفاف والسطوله والكراطه، هذيك اختي اللي ما كترتاح حتى كتشوف الرغاوي كترتاح، هذيك اختي اللي كدير التسيقه الاولى والتسيقه الثانية وكتعصر الجفاف وكتبرد فيه الجنون ديالها وتدوزو يا اختي وكازه مكنزه مكنزه، وكتلقايها يا اختي كاع المخيره كاع شي وحده كاع كدير الصباط ديال ميكا وكتجيش اختي في الدار ديالها وكتبقى تهدد ولادها وتقول لهم شوفوا نهار نخطاكم والله حتى ياكلكم الدود، نهار نخطاكم والله لا لقيتو بحالي، نهار نخطاكم والله تتموتوا. لا حبيبه غير بردي، غير بردي، غاتخطايهم. والدليل كاينين الناس اللي كيموتوا وكيشقوا ولادهم ورجالاتهم حياتهم عادي، كيتاثروا غير ديك اللحظة كاع شهر كاع عام نقولوا كترجع الحياة طبيعية، وكيت اللي على عطا خدو للتراب. غاكوني هانيه، غتمتعي بعدا في حياتك، لا تمشي لحياه الاخيرة، تمتعي بعدا في حياتك وعطي شوية الراحة لراسك. شي وحده عاوتاني كتقول لهم وشوفوا والله طلقتيني لقيتي بحالي، لا غيلقاها بحالك وحسن منك. انت اختي قتلتيه بالحكان، بغا شوية الوسخ، بغا شوية ديال عدم النظام. اويلي وانتيا قادو الزربيه، لا يجي الحرف على الحرف، لا قادو الوساده، لا ما نعرفت شنو، لا ال rideau راه توسخ. هو كيهضر معاك في شي موضوع وانت كتنوضي تمسحي الغبرة، هو كيهضر معاك وانت كتفكري انك غدا غادي ديري، كتبقاي تهضري له غير على البروغرامات ديال تماره حتى كيملك ويعدفك. حتى انت بينك وبين نفسك كتركبي مجموعة ديال الامراض بوحديتك، ما ركبهم لك اختي حتى شي واحد. انت بوحديتك خاصك تعرفي بان داك الضغط يولد الانفجار. من غادي تضني نهار كامل وانتيا من خدمة لخدمة، من طاش لطاش، من تماره لتماره، وما شفتيش وجهك في المراية، وما انتبهتيش لراسك، وما ارتحيتيش ولو ثانية، حتى كطيحي في ديك السداري كطيحي مهدوده، ولكن كيبقى الدماغ خدام. غدا شنو ندير ليهم للفطور، شنو ندير ليهم للغدا، واش غنعجن واش ما غاديش نعجن، وكتكمليها الا كان عندك شي rendez-vous، وكتبقاي لا خصني نمشي دغيا، لا خصني نجي دغيا، كتبقاي ترعدي، مشي دغيا نجي دغيا باش نصب الغدا، باش ندير ليهم، لا خصني نطيب ليهم، لا غيجيو مع 12، خصهم يجيو يلقاو كلشي مريقل، ولا جاو مع 12 وما لقاوش كلشي مريقل، شنو واقع؟ اش غادي يوقع؟ اش غادي يوقع؟ راه ما غادي يوقع حتى شي حاجة. داكشي اللي عندك راه عندك غير انت في راسك، اولا انت ولفتي هذاك الراجل، هذاك بوركابي ولفتيه، تلقاي شلاغمو يعمرو السادة وكيعتمد عليك، فخاضو يوكلو دوار وكيعتمد عليك، جيبيلي وكليني شربيني جيبي صباطي، فين السير الفلاني، بغيت نسيري، بغيت تلفات لي الصمطه، تلفوا لي التقاشر، تلفوا لي ما نعرف شنو. مخدمك، وللاسف حتى نتيا عاطيه الودن وعاطيه العقل وغاديه معاه في ديك السريره، حتى كيولي كيعتمد عليك حتى في ابسط اموره. هو كيولي اتكالي، انت كتخلقي منه انسان اتكالي. ملي تزوجت انسان اتكالي dès le début هذاك بوحديتها، ديك الحالة بوحديتها. ولكن انت ملي كتبقاي يقول لك جيبي لي الصباط وجيبي لي ما نعرفت شنو، وجيبي لي هادي وديري لي هادي وجي دخلي حكي لي واجي، هو تيشوفك تتموتي وكيبقى يزيدك خدمة على خدمة وكتقبليها. فانت كتقبلي على راسك المذلة، انت كتقبلي على راسك انك تكوني بالنسبة ليه انسانه محققة للاحلام ومحققه للامال، وكديري خيبه الامل لراسك وكتحقي احلام الاخرين. حتى داك الولد اللي كتحرمي انت راسك من بيجامه ديال 30 درهم وتمشي تشري له هو السبرديله ديال 300 درهم، فانت تزرعين خيبه امل بالنسبة ليك وكتعطي له هو الامل والطموح، وبالتالي ما غيعقلش عليك وما غيقولش ميمتي مسكينه شاريه بيجامه ديال 30 درهم ولا مشيتي شريتي تيشيرتات ولا سراول ولا مجوطيه، وهو كتحقي له احلامه بكل بساطة، في حين انك انت ابسط الامور تستصغريها في راسك وكتحتقريها لراسك. كتولي كتقولي لا انا ما نديرش، انا خص ولدي خصو نشري له، اياه هو تشري له سبرديله ديال 300 درهم وانت ما تشريش راسك حتى بيجامه ديال 30 درهم ولا ديال 60 درهم. لا يعقل. انا عطيتكم يعني ابسط مثال. مثلا هذاك الراجل اللي كتخرجيه اختي beau gosse يمشي للزنقه وتبارك الله مكستم الروايح وكذا، وانتيا ما كديري لا ريحه لا والو، جالسة كيعزري الدوار في الدار والو، السروال مخاصم مع التريكو، التريكو منمر، السروال ما نقول لكمش شيلون تالف، واحد التقاشر باهتين محببين مقطعين كاع ما كاين حتى شي مشكل، مجرتله. في حين ان راجلك تتبغيه انه يخرج في احسن قوام. علاش اختي انت ما تخرجيش في احسن قوام؟ علاش انت ما تكونيش انت دايرة البارفان؟ علاش راجلك اللي داير بارفان وانت تصغري في راسك انك ديري البارفان وتهلاي في راسك انت وتكوني à la hauteur؟ لا انت ولا تكوني انت، لا كنتي انت في صحة نفسية ولا كنتي انت في صحة عقلية ولا كنتي انت كتلبسي مزيان، داكشي غادي ينعكس حتى على الوليدات. ماشي ولادي يلبسوا حسن وراجلي يلبس حسن وانت تجلسي اسفل السافلين وانت اخر وحده تفكري في راسك. الرغوه اختي، الرغوه راه ماشي هي النقاوه، الرغوه والطبله كتكون قدها قداش، الطبلة فيها 70 كيلو وتتعافر معاها وتحولها من بيت لبيت ولا من صالون لصالون وتقاتل معاها، وبوركابي جالس مجبد ما تسوق له ما تقول له لا نوض، قالك باش ما يتقلقش لينا الاستاذ حميد ولا الاستاذ حسن، ما يتقلقش لينا لان صافي كدير هي في هذاك super woman، باغا دير هي كلشي، هي رافعه للاثقال، هي واحد الانسانة iron woman، انسانه حديديه، امراة حديديه دايرة فيها تما باتمان. في حين ان الراجل جالس مكسل ومجبد ولا هو دوش وعطى راسو الوقت وعطى راسو القيمة، هو ملي كيبغي الواجبات ديالو كيوصل لهم باي طريقه، وملي كيبغي يمشي للحمام راه كيمشي للحمام، وملي كيبغي يمشي للقهوة يجلس مع صحابو راه كيدير وقيته للقهوة، وملي كيبغي يمشي يتجبد في بيتو راه كيتجبد في بيتو. ولكن انت يا اختي علاش ما كتعطيش لراسك حتى انت نفس الحق نتجبدو كاملين ولا نوقفوا كاملين نمرضوا كاملين اولا نصحوا كاملين؟ علاش شي مجبد وواخد راحته في الدار، وانت يا اختي نهار وما طال وانت كتهبشي وكتنبشي، شنو باغا ديري ما نعرف. في حين انهم السن ديال 18 وديال 20 وديال 24 وديال 26 وديال 30 وحتى للربعين اللي كنعطيو فيه الطاقة ديالنا كاملة، كتوصل الوقت ديال اننا نبداو في الربعينات كنبقاو نحسوا بال système d'alarme ديال الجسم ديالنا تيسني كامل. اش كيولي الجسم ديالنا؟ اش كيدير؟ كيرد لينا الصرف، كيرد لينا الصرف وكيفوبر معانا، بمعنى انه كتولي التالية فينا عندها واحد ربعه ديال الشواهد الطبية. كيولي ضربات القلب ملي كتكوني كتقضي الشغل بزاف كيطلعوا، كيولي la tension طالع، السكري، الامراض المزمنة كلهم تتركبيهم فيك. علاش؟ لانه ما عطيتيش اختي راسك الراحة. ما يمكنش انت غادي تخملي والراجل جالس مجبد. علاش ما تشاركيهش معاك؟ علاش الوليدات ما تشاركيهمش معاك؟ لا حنايا بغى يجيب الكاس، لا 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 غطيح عليه بشوية بشوية بشوية، لا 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 غنمشي انا. كتنوضي انت، كتنوضي كطيري باش تجيبي الكاس وتجيبيه لهذاك الولد اللي واحد النهار ما غاديش يعرف القيمة ديالك، وغادي يكبر وغادي يتعود على ديك العادة، وغادي يبقى يعتمد عليك في الشدة والفده، الشادة والفاده، وغادي يبقى ما يتحركش الا اللي جبتي له انت الحاجة. ونهار تقولي لا يدلي عليك شنايفو. علاش؟ لانك انت اللي عودتيه في هذيك القضية. واحد الطبيعة كيديروها الامهات عاوتاني الحادقات. انا اليوم غنهضر غير مع الحادقات، ما دوك اللي عاطي الراحة لراسهم، ديك ما عندنا ما نقولوا ليهم، هذوك شابو ليهم. غادي نهضر مع الامهات اللي كتقول لك انا عندي rendez-vous مثلا ديال السنان ولا ديال الطبيب ولا، وكتمشي كطير وكتولي كتجي وكتبقى مدعوقه لدرجة انه ملي كيهضر معاها غير شي واحد كتولي صعصع وكدير واحد الانتفاضة وواحد الغوته وواحد صافي كتولي شمهاروش في الدار. انعام اش بغيتو عندي؟ انا تدمرت، انا تساليت، انا غنحماق، انا غتحماقي. عرفتي علاش؟ لان 100 مطرقه ومطرقه عندك في الراس، لانك باغا تخملي وتحيدي les couvres هذاك النهار وتحيدي تبدلي الريدوات وديري وتفعلي، في حين انه علاش الله يا ودي مشيتي للطبيب لا داعي انك تبقاي تنقزي وجالسه وما مرتاحاش عند الطبيب وباغا تجي ومتوتره، ومن كتجي كتلوحي جلابتك اولا بلا جلابه وكتجلسي كديري والاخر. علاش؟ جيبي معاك ويميرات، جيبي معاك منيضه، جيبي معاك داكشي اللي كتب الله ودخليه لدارك وكلية انت وليدك. المهم هي تكوني مرتاحة وسالي وتدفعي الطبلة وسيري نعسي مع راسك تفيقي على خاطرك ونودي صايبي. فين هو المشكل؟ راه ما كاينش المشكل، المشكل فينا حنا. نحن نتصارع مع الزمن ونتصارع مع الوقت، وباغي نديرو كلشي في دقه واحدة وغادي نتسالاو في دقه واحدة. انا كنأكدها لكم غنتسالاو في دقه واحدة، وراه حنايا تسالينا دابا حاليا. كنشوفوا عاوتاني بعض الامور اللي هي خطيرة كترتكبها الام في حق ذاتها وفي حق حتى وليداتها، لانك انت من كتدهور صحتك systématiquement حتى المناخ ديالك والدائره اللي انت عايشه فيها حتى هي كتاثر. من انت هي كتكوني باغا ديري 7000 tâches في نهار واحد، فحاجه طبيعية غتولي عصبية وغتولي منيرفيه وغتولي مصعصعه وغتولي شمهروشه في الدار وغي تتغوتي وغي تتجدبي وغي اذا انت لا انت مرتاحة ولا هما مرتاحين. اش من فائدة الا كانت الدار كتشقشق والراحة النفسية ما كايناش وحتى الراحة العضوية ما كايناش؟ شحال من وحده بالزربه تهرسات، شحال من وحده بالزربه الله يسر كاع ولات عندها عاهة مستديمه، شحال من وحده من بالزربه وبال stress وبال charge داك la charge mentale الله يسر تقطع لها عرق في راسها، شحال من وحده جاها الزهيمر بكثرة ما هي مستريسيه غير بوحديتها، شحال من وحده طلع ليها la tension بكثرة باغا دير كلشي في دقه واحدة، باغا دير كلشي في دقه واحدة. واحد القضية ديال الطياب في الدار، علاش؟ واش حنا ضروري المرقه؟ واش حنا ضروري الا ما كانش الخبز والمرقه العالم غادي تقلب؟ لا، هذوك الدراري اولا دوك الراجل اللي هما معاك خاصك تعلمي لهم واحد القضية ويتعلموا وتكون عندهم يقين وقاعدة بانك بشر ماشي اله. وحتى الاله راه من كتعيا وكتخدمي بها بزاف راه كديشارجا وكتولي عاوتاني تشارجي ال batterie ديالها. فكذلك حتى الانسان ما هو الا مخزون، المراة حتى هي راها مخزون طاقة ديال الخزين. فداك المخزون خاصك تحافظي عليه وتفرقيه على الايام وتفرقيه على السنين وتفرقيه على حسب الظروف اللي غادي تحطي فيها. راه غيجيو ولاد، غادي يجيو احفاد، غادي يجيو عرايسات، غادي يجيو حروب اهليه، غادي يجيو مع العائلة، مع الاسر، مع الصحابات، فخصك تفرقي هذاك الشيء. ما يمكنلكش نتيا غتولي الا مشيتي بهذه السرعة وبهذه الوتيره، راه في السن ديال 40 عام غتولي تشكي من الامراض ديال 60 و70 عام. فتخيلي معايا من غتكبري كي غادي تولي، كي غتولي شرويطه. والطامه الكبرى انك من الداخل غتلقاي راسك صافي ساليتي ودقدقتي وتساليتي، غتولي داك الجفاف اللي كنتي كتصارعي انت وياه ونهار ومطار وانت بحال ساموراي غير هزتك الكراطه وتتشاري واحد الزيف في يدك ام كلثوم، هذاك الزيف وهذيك الكراطه ما غتبقايش تقدي توصلي ليهم. فميكو شوية، ميكو شوية، وعطيو لراسكم الراحة وعطيو التيقار. لا ما نخرجش هاد العشية، لا تبعني التصبين، لا ما نخرج هاد العشية واحد الركود ديال التصبين خصني نطويه، لا ما نخرجش هاد العشية، لا ما نمشيش هاد الاسبوع، لا خصني التخمل ديال الفوقي، لا ما... علاش كديروا الفوقيات والسفليات؟ انا مزاوكه فيكم. علاش كديروا الديور كبيرة وانتوما ما قادينش تخملوهم؟ شري اختي غبرطمه وتكمشي فيها انت وولادك وسالينا. زائد واحد القضية اختي، راه صحتك، راه صحتك استثمار، وصحتك مخزون يعيش معاك حياتك كاملة، تحافظي عليه لان كينفد هذاك المخزون. وصحتك اختي راها بالنسبة ليك بمثابة واحد الكرامة، واحد الرزق عطاه لك الله سبحانه وتعالى، بمعنى ان داك الرزق خصك تحافظي عليه. ماشي عيب الا توسخات الدار وجمعنا تتوسخات الدار وجبنا واحد السيدة حتى هي كلات معنا طريف ديال الخبز وعطيناها واحد 100 درهم ولا 200 درهم ولا على حسب ال ménage اللي غادي دير، كان خفيف او لا ثقيل. شنو هاد مالين الحمد لله. لا نطلع نشتف على الملايات يا ودي تجلسي الارض، لا انا كنبرد الا كنشد الزربيه ونبقى نحك ونعاود، وهادو زيد تجلسي الارض يا هاد المراة راه كاينين اللافاجات. لا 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 لا، لا. انا الا ما حكيتش الزربيه 4 و5 المرات كيبقى يخرج غير الماء صافي، ما كنتسماش حكيتها. ايوا فداك الزربيه كتحك وتهز، ها هو تفد عليها الصدر، ها هو الله يسر طرطق ليها الظهر ديالها، ها هو الله يسر كاع زلقات وطاحت تهرسات، ها هو وهي تمجهد مع داك الزربيه وهي تهز فيها وهي تحلل فيها وشكشاكش خارجه وما نعرفت شنو. تركبي في راسك الروماتيزم، تهرسي الظهر ديالك. كنعرفوا بان في السن ديال 40 عام و50 عام تيبقى يجي ديك المشاكل ديال l'arthrose والاخر. على من حبيبه؟ مع من تتجاهدي؟ مع من هادشي راه كنقولوا لكم، حتى انا مريت منه، ولكن لما مرت خففت من هادشي. راه ما يمكنش، راه ملي كتكوني نتيا مستريسيه مع الخدمة ديال الدار حاجة طبيعية، راه حتى هادوك اللي معاك مساكن تستريسيهم، حتى اللي معاك مساكن تتازميهم، وكتولي بالتالي كتشوفي في وجهك في المراية وكتشوفي راسك واحد الانسانة عجوزه وما كترضايش على راسك. وهنا كتجي الوسوسة ديال الذات وكتبقاي تلومي في هادوك اللي معاك، ومن ضمنهم راجلك هو الاول كتبداي معاه وتجبدي له الدواسه دوك ديال الارشيف، دوك الدواسه المتختخين. اجي اخويا تسبب عذابي، انا الناس كيتزوجوا كيرتاحوا وانا من نهار ديتك ما ارتاحيتش، واجيو نتوما سبب عذابي وانتوما درتولي على الاولاد. ومين انت ما غتكونيش مرتاحة والنهار كامل وانت لاصقه في شي كوزينه، والنهار كامل وانت لاصقه في شي صالون كتخمليه، اش من حياة بقات عندك انت وليداتك؟ وليدات ما كيعقلوش على التخمال، ما كيعقلوش على النقاء، كيعقلوا على اللمة وكيعقلوا على داك الاحتواء وعلى الطمانينة وعلى داك الطبطبه. على من كيعقلوا؟ على الماكلة عاوتاني. ضروري ماشي بالضروري اننا النهار وما طحنا كنتختخوا في اليدام ونحطوا لعباد الله، نحطوا لوليداتنا ورجالاتنا وحنا معيشينهم في العذاب، ونهار وما طار وانت دايرة واحد الحالة في راسك، واحد البيجامه مقلقة وواحد العكسه وواحد ما كتشوفيش راسك كاع في المراية. باقي بعدا لك انت كتقضي الشغل وانت بعدا مزهونه شوية ودايره شي قناة، حتى القنوات عباد الله راه كنديروا قنوات اللي كيستريسيونا، كديروا انت كتقزي غير بوحديتك. ديروا شي حاجة اللي تبعث لكم الامل في الحياة وتجدد لكم الطاقة ديالكم في الحياة. ماشي غادي ندير واحد الفيديو اللي غادي نبقى جالسة ومكنزون ومرة مرة نبغي نطرطق ونبغي، لا، ندير شي حاجة اللي تعطيني الامل في الحياة وتعطيني التجديد والطاقة بانني نجدد الحياة ديالي ونجدد الطاقة ديالي، ماشي انني ننهي الطاقة ديالي. ولا داعي اننا نجلسوا في الكوزينة 7000 ساعة، لان كوني متاكدة نهار اللي غنكون ما ديريش كلشي، نهار اللي غادي تكوني غتخملي حاولي مثلا ديباني من الزنقة ولا ديري سباغيتي ولا ديري هكا كغاتان ولا شي حاجة، ونهار اللي غادي تكوني. تكوني تحشي في الكوزينة راه ما تبدعي تما. هذا هو الفيديو ديال اليوم حبيباتي مع طيباتي. قولوا لي كي جاكم هذا الفيديو هذا، عطيوني تعاليق ديالكم، بارطاجيوني مع الاهل والاحباب، والسلام عليكم ورحمة الله.